الترجمة وتخلص على الترجمه. تقدر اخويا ديك اللغة تعلمها اونلاين وانك تربح فلوس. غادي كلنا ما عرفتش كلكم شفتوا واحد الفيديو ديال شوف تي في اللي هضرات على انه تنصب على مجموعة من المغاربة بغاو يتعلموا اللغه، منهم مغاربة بزاف بغاو يتعلموا اللغة الانجليزيه، وان شي مسوقين شي des influenceurs هما اللي هضروا عليهم. شوفوا شحال ديال عباد الله باش تعرفوا ان الناس راه مهتمين جدا بتعلم اللغه. فانت اذا كانت عندك راس مالك هو اللغة او لا كنتي استاذ كتقري اللغه، راه قدامك واحد الفرصة كبيرة باش انك، حيت الناس دابا المغاربة هنا مهتمين بزاف بالالمانيا ب l'anglais، انك اخويا تقري المغاربه. باش تقري المغاربة راه تقدر تبدا غير في فيديوهات، غير دوك الفيديوهات اللي درتيهم في التيك توك، هذا بعدا راه غادي يكون عندك واحد العائد مادي، ومن بعد راه تقدر تمشي في 100 درهم 200 درهم للشهر، وهكا غيكون انت ما غاديش تلعب على الثمن قد ما تلعب على ال volume. الناس بيكونوا عندك كثار، وبالتالي مثلا 300 درهم ولا هذا بالنسبة لهذاك السيد راه والو، لان 300 درهم في الشهر راه ماشي شي اشكال، ولا 200 درهم ماشي اشكال، ولكن انت تتلعب على ال volume. هذا ال business هذا راه طبقوه مغاربة وناجح ليهم مزيان. كاين اللي كاع فتح مدرسه وبدا غير بالفيديوهات. فلهذا خدم على هذا ال concept. الا كان راسك مالك هو اللغة خدم على هذا ال concept، لان المغاربة باغيين يتعلموا خويا امين. غير هو كتبقى في الطريقة باش كتوصل. دابا هنا فين كاين الاستاذ الواعر الناضي، وكاين اللي ما ناضيش. كاين اللي دابا دغيا يلقنك المعلومه، عنده les skills باش دغيا تيوريك ودغيا كيعلمك، وكاين استاذ صعيب عليه باش يقريك، ما كتهضموش. بحال مثلا غير في ال maths، كاين استاذ في ال maths تيشرح لك دغيا تفهم، كاين استاذ في ال maths تيشرح لك ما تفهمش.